الأسرة حصن وملاذ والأسرة من أغلى النعم. بناء العلاقة الطيبة بين أفراد الأسرة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين. من عوامل استقرار الأسرة المسلمة بناء علاقة طيبة ومحبة وحسن تعامل بين جميع أفراد الأسرة، سواء كان ذلك بين الآباء أو بين الآباء والأبناء أو بين الأبناء بعضهم البعض. وحسن الخلق والاحترام والمحبة والتأدب مع الآخرين هي ثمرة طيبة لتربية عظيمة داخل الأسرة. وكلما كان الحب والتقدير والتفاهم بين الآباء انتقل ذلك إلى الأبناء، فيكون بينهم محبة واحترام وتقدير بين بعضهم، وينتقل ذلك إلى المجتمع الخارجي الذي يعيشون فيه. لذا يحسن بنا أيها الآباء والأخوات الأمهات التركيز على هذا الجانب المهم وإعطاؤه أولوية في التربية، فبناء المحبة والاحترام والتقدير والتعاون بين أبنائنا وعدم قبول أي أخطاء أو تجاوزات، وأن نحرص على ذلك كهدف مهم في التربية، لأنه سيكون له أثر طيب في مستقبل حياتهم. اللهم احفظ أسرنا وأبناءنا، وصلى الله على نبينا محمد. الأسرة حصن وملاذ والأسرة من أغلى النعم.